في أفلام هوليوود ومسلسلات الغرب يبدع لصوص المصارف، فهذا يسطو على بنك وحده وبيده مسدس بلاستيكي، وذاك يحفر الأنفاق بعضلاته المفتولة ويذيب الذهب بأجهزة لم تخترعها البشرية بعد، وآخر يضع الخطط التي فيها العجب العجاب. لكن خارج كواليس صناعة السينما والتمثيل لا لصوص مصارف يعلو كعبهم على لصوص بنوك العرب. فبحسب قائمة لأكبر عمليات سرقة بنوك بالتاريخ نشرها موقع The Richest، احتل العالم العربي المراتب الثلاثة الأولى عالمياً من حيث حجم الأموال المسروقة، وكان بطل أكبرها وفق وثائق الاستخبارات الأمريكية رئيس العراق الراحل صدام حسين ونجله قصي، الذي سطع على $1 مليار من البنك المركزي قبل غزو الأمريكان للعراق بأيام. وما زال جزء كبير من الأموال لا يعرف مكانه حتى اليوم. كما تشتهر العراق بحادثة سطو حاميها حراميها، عندما أقدم حراس بنك على السطو على البنك الذي يحرسونه، بينما تشتهر السعودية بعمليات السطو السريعة والخفيفة على الصرافات وسيارات نقل المال. أما في سوريا فلا أحد يستطيع مجاراة موظفي البنوك بالسطو على أماكن عملهم. فما هي أشهر قصص سرقات البنوك العربية في القرن 21؟ من صدام لدار السلام. ما زالت العراق تتربع على عرش أشهر حوادث سطو على البنوك العربية، فبعد أيام من الغزو الأمريكي للعراق وانهيار نظام صدام حسين عام 2003، أعلنت القوات الأمريكية عن العثور على $650 مليون موزعة على مخابئ سرية بالقصر الرئاسي لصدام. ضخامة المبلغ لم تكن لتعمي أنظار الأمريكان عن جرد أموال المصرف المركزي العراقي، وحينها كانت المفاجأة بوجود نقص $1 مليار من الخزينة. وبحسب مسؤولين أمريكيين وعراقيين فإن القائمين على المصرف اعترفوا بأن صدام أوعز إلى ابنه قصي بسحب $1 مليار من البنك المركزي العراقي، حيث توجه قصي بالفعل على رأس قوة عسكرية إلى المصرف، ودخل من دون إعطاء أي توضيحات للمسؤولين فيه، ليتجه إلى الغرفة المحصنة ويأمر المسؤولين والحراس بفتحها قبل أن يبدأ الجنود بتعبئة الأموال في حقائب ليصل المبلغ المسطو عليه نحو $1 مليار. ورغم سيطرة القوات الأمريكية على كل العراق والقبض على عناصر نظام صدام وقتل الكثيرين منهم، إلا أن أحداً لم يعرف المصير الحقيقي لبقية أموال أكبر عملية سطو في تاريخ بنوك العراق، التي شهدت فيما بعد عملية سطو أخرى لا تقل غرابة عن الأولى. ففي 11 يوليو من عام 2007 اختفى حراس بنك دار السلام بالعراق على حين غرة، ومع وصول موظفي البنك من هذا الصباح فوجئوا بالباب الرئيسي مفتوحا وكذلك القبو. وهكذا كانت أحوال كل أبواب المصرف مشرعة للهواء، لكن من دون خلع أو كسر. ومع وصول الموظفين إلى الغرفة المحصنة اكتشفوا أن ليس الحراس فقط من اختفوا، بل اختفت معهم مبالغ مالية وصلت إلى $282 مليون. فالحراس المداومون على حراسة البنك على مدار الساعة سرقوا البنك، ليندرج هذا السطو ضمن ما يسميه العراقيون حاميها حراميها. بنوك السعودية و13 حرامي. رغم العقوبات الرادعة والحدود التي تفرضها السعودية على السارق، إلا أن سرقات البنوك ازدهرت في حقبة ما بالمملكة، وقد اشتهر من لصوص البنوك 13 لصاً دوخوا الشرطة السعودية بعد أن نفذوا 5 عمليات سطو على أموال لمصارف خلال فترة زمنية وجيزة، نجحوا من خلالها بسرقة 10 ملايين ريال سعودي، أي ما يساوي $2.7 مليون. تختص هذه العصابة المكونة من 13 سارقاً محترفاً التوجه نحو الصرافات الآلية ومتابعة مندوبي البنوك وسيارات نقل الأموال. لكن تكرار عمليات السطو بالطرق ذاتها مكن الشرطة السعودية من نصب كمائن
لتقبض على كل العصابة واللصوص 13 في مايو من عام 2014. السعودية ذاتها شهدت في عام 2017 عملية سطو مسلحة لسرقة نحو 700 ألف دولار. هدف لصوص البنوك هذه المرة في الرياض كان السطو على سيارة نقل أموال تابعة لأحد المصارف أثناء قيام موظفي المصرف بتغذية جهاز الصرف الآلي في مدينة سيهات، إذ نفذ اللصوص الساطون خطة تضمنت تعمد سيارة الاصطدام بسيارة نقل الأموال قبل أن ينزل من السيارة ملثمون يرتدون الزي الباكستاني ليفتحوا النار على الفور من بنادقهم الآلية على السائق والحراس المرافقين للسيارة، ما أدى لإصابة السائق بطلق ناري وفرار الحراس. وحينها تمكن اللصوص من السطو على 2.5 مليون ريال قبل أن يلوذوا بالفرار. جبهة حرب على بنك. يبدو أن الفوضى التي شهدتها ليبيا منذ اندلاع ثورتها عام 2011 ومقتل زعيمها معمر القذافي جعلتها تختبر تجارب لم تعرفها في تاريخها المعاصر، ومن بينها ما شهدته مدينة سرت في أكتوبر 2013 بعد مهاجمة مسلحين لشاحنة نقل الأموال التابعة للبنك المركزي. لم تكن كمية الأموال المسروقة وحدها والبالغة 54 مليون دولار السبب في تصنيف هذا السطو على أنه الأعظم في تاريخ ليبيا، بل طريقة التنفيذ، حيث اعتمد المهاجمون وعددهم 10 مسلحين على تكتيك فتح جبهة كاملة ضد سيارة نقل الأموال القادمة من طرابلس عند مفترق طريق الغربيات بسرت، حيث تعرضت شاحنة نقل الأموال لسيل من الرصاص والنار بالأسلحة الخفيفة والمتوسطة مع سماع دوي انفجارات وكأنها حرب حقيقية. ولم تتمكن السيارة الأمنية الوحيدة التي رافقت شحنة الأموال من صد هجوم المسلحين، ما مكن اللصوص من الاستيلاء على 53 مليون دينار، أي ما يعادل 42 مليون دولار، إضافة إلى 12 مليونا من العملات الأجنبية. اللصوص الوقحون. لم يكن ما يميز السطو على البنك اللبناني الفرنسي في 17 نوفمبر 2016 ضخامة المبلغ، بل جرأة 4 لصوص اقتحموا المصرف في وضح النهار ليضعوا أسلحتهم برأس الموظفين الذين انصاعوا فوراً للسارقين، ما مكنهم من سرقة 150 ألف دولار من الخزينة الصغيرة قبل أن يتجهوا للخزينة الكبيرة حيث حملوا منها ما تمكنوا من أموال. وفي النهاية استقلوا سيارة رانج روفر وفروا مسرعين من مكان السطو. ولأن جل عمليات السطو في لبنان تتم في وضح النهار دون وجل أو خوف، فقد اعتاد موظفو البنوك أن يقودوا اللصوص إلى الخزائن من دون مقاومة، وهذا ما حدث في بنك عودة في لبنان بمنطقة بعبدة داخل مربع أمني شديد التحصين، عندما سرق منه ملثمون باردو الأعصاب في مارس من عام 2017 مبلغ 30 مليون ليرة لبنانية، ما يعادل 20 ألف دولار، قبل أن يفر اللصوص لمنطقة الجمهور صعودا للبقاع. حماة بنوك سوريا لصوصها. على عكس كل لصوص البنوك الذين يسطون على الأموال في العالم، ما زال سارقو أموال مصارف سوريا يرتدون بالذات رسمية، بل إنهم المعنيون بالعمل في هذه البنوك وإدارة شؤونها وحمايتها. ومن بين أشهر عمليات السطو بالاختلاس في سوريا ما حدث في 17 يناير 2013 عندما تعرضت خزينة المصرف الدولي للتجارة والتمويل في دمشق لسرقة 10 ملايين دولار من قبل العاملين بالمصرف، بينها 3.4 مليون دولار و4.75 مليون يورو و330 مليون ليرة. ورغم أن حادثة السرقة هذه تعد الأكبر منذ اندلاع الثورة السورية، لكن المصرف أعلن أن الحادث لن يؤثر على عمله، وهو ما يندرج على مصارف عدة شهدت عمليات اختلاس بملايين الدولارات من عاملين بالمصارف بدعم من مسؤولين وشخصيات متنفذة بنظام بشار الأسد.
لكن السلطات السورية كشفت عن عدد قليل من هذه الاختلاسات، أشهرها القبض على أشخاص سرقوا 100 مليون ليرة سورية من مصرف سوريا المركزي عام 2016. وكان من بين المقبوض عليهم محاسب المصرف الذي سهل عملية السرقة عن طريق اختلاس الأموال بصرف الشيكات المزورة. وأنت، هل تعرف حوادث سطو أخرى مثيرة على بنوك في بلدك؟